السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نتنقل لمدينة الناظور باش نصور لكم أحد الشواطئ ديال المدينة. ماشي بعيد من مدينة الناظور كنلقاو مدينة بني نصار اللي جات في الحدود مع مليلية. مدينة بني نصار اللي عندها واحد الشاطئ اللي كيستحق الزيارة، ألا وهو شاطئ بوقانة. وإلا قلنا بوقانة أكيد بزاف منكم سمعها في واحد الأغنية أمازيغية شهيرة اللي كتقول: بوقانا بوقانا يصبح ذا ساري، بوقانا بوقانا يصبح ذا ساري، يا قدين تميم تويا صباح تراغايد، قدين تصبح تويا صباح تراجايد. في المدخل ديال شاطئ بوقانة غادي تلقى محطة الأداء اللي كتخلص فيها 10 دراهم كل سيارة. وإلا بغيتي تخرج مثلا ترجع تجيب الغدا ديالك فكتخلي معاك الورقة، وكتكون ملزم أنك تخلص 10 دراهم واحد المرة ماشي كل مرة. هاد النظام أنا عجبني حيتاش ملي كتخلص ديك 10 دراهم صافي ما كتكونش ملزم أنك تخلص العساس أولا شي حاجة، كتحط السيارة ديالك في البلاصة اللي بغيتي وكيكون العساس مسؤول على ديك محطة الأداء، هما اللي كيخلصوه. ومن مميزات هاد الشاطئ أنه عنده مساحة كبيرة وما كيكونش فيها الاكتظاظ. بالنسبة للناس اللي ما كتعرفش تعوم بحالي غادي يجيهم هاد البلايا مزيانة حيتاش تقدر تمشى ل 15 أو 20 متر في الماء وما غاديش تغرق. كان معكم إسماعيل ريفينيو كما العادة، والسلام عليكم.